مرحبا، أنا مؤيد الحلباوي. أهلا وسهلا فيكم بقناة موجب. رح نكون مع بعض بدروس ال STP وعلى طول مع متابعة آرائكم وتعليقاتكم. قبل البدء ودراسة بروتوكول ال STP وآلية عمله، لنلقي نظرة على هذا السيناريو. إذا افترضنا أنه لدينا شبكة على الشكل التالي، فإن الأجهزة الموصولة والمتوزعة بين السويتشز تعمل بشكل صحيح وليس لدينا مشاكل، ولكن كنا دائما نتحدث عن مفهوم الريدندنسي. ففي هذه الشبكة نحتاج إلى redundant link أو backup link، بحيث إذا انقطع إحدى الكابلات يكون هناك طريق بديل للفريم، فتصبح على الشكل التالي. في الشكل التالي تم تأمين redundant link، ولكن واجهتنا مشاكل خطيرة. فلنفرض أن يكون لدينا جهاز A وجهاز B متصلين بالترتيب مع السويتش 1 والسويتش 2، وليكن الماك أدرس الخاص بالجهاز A هو هذا الماك، والماك أدرس الخاص بالجهاز B هو التالي. إذا أراد الجهاز A إرسال فريم إلى الجهاز B، فإن شكل الفريم يكون هكذا. فلنفرض أن الماك أدرس تيبل الخاص بالسويتش 1 خالي ولا يحوي معلومات حول الماك أدرس الخاص بالجهاز B، فسوف يقوم هذا السويتش بعملية الفلودينج، أي إرسال الفريم من جميع البورتس ما عدا البورت التي أتى منها الفريم. أي سوف يقوم السويتش 1 بإرسال الفريم عبر البورت رقم 1 والبورت رقم 2، وبدوره السويتش الثالث يقوم بعملية الفوروردينج إلى السويتش الثاني لإيصال الفريم. هذا يؤدي أن السويتش الثاني استقبل الفريم مرتين وأرسلهم إلى الجهاز B، يعني أن الجهاز B استقبل نفس الفريم مرتين، وهذا ما نسميه multiple frame transmissions. وأيضا بالنسبة للسويتش الثاني استقبل فريم من البورت الثاني بالسورس ماك A، وفريم من البورت الثالث أيضا بالسورس ماك A. وكما نعرف أن الماك أدرس تيبل الخاص بالسويتش يتم تعبئته من خلال السورس داخل الفريم، يعني أن الحالة السابقة جعلت الماك أدرس تيبل الخاص بالسويتش في حالة عدم استقرار، بحيث أن الماك أدرس يأتيه كل مرة من بورت. وكما نعرف أن الماك أدرس تيبل يضع الماك فقط على بورت واحدة وليس على 2، ونسمي هذه المشكلة ماك أدرس تيبل instability. أما المشكلة الثالثة وهي الأخطر، فلنفرض أن الفريم التي ولدها الجهاز A هي برودكاست مثل ARP request، يعني أن الديستنيشن داخل الفريم تكون على الشكل التالي، وهو layer 2 broadcast، أي أن السويتش الأول بطبيعة الحال سوف يقوم بالفلودينج، وعندما تصل إلى السويتش الثاني أيضا يقوم بالفلودينج، والسويتش الثاني أيضا يقوم بالفلودينج، ويعود الفريم إلى السويتش الأول فيقوم أيضا بالفلودينج، وهكذا كل السويتشز تبقى على هذه الحالة، أي أن البرودكاست يبقى داخل الشبكة مستمر ولا يتوقف. ومع كل فريم برودكاست تحدث هذه المشكلة الخطيرة والتي تسمى برودكاست ستورمز. خطيرة لأن هذه الفريمز تدور ضمن الشبكة تشغل السويتشز بشكل هائل، مما يؤدي أن معالج السويتش يصل لمرحلة الذروة ولا يستطيع أن يعالج أي فريم أخرى، أي أن السويتش قد خرج عن الخدمة، أي أن الشبكة توقفت. لحل تلك المشاكل الثلاث يمكن أن نقوم بإطفاء إحدى المنافذ بشكل يدوي، وعند حصول مشكلة بإحدى المنافذ الأخرى نقوم بإعادة تشغيلها أيضا بشكل يدوي. لكن هذه العملية لن تنفع مع الشبكات الكبيرة وليست مجدية. هنا نحتاج إلى بروتوكول يقوم بهذه العملية بشكل تلقائي، وهو بروتوكول ال STP Spanning Tree Protocol. شكرا للمتابعة. لا تنسوا تكونوا مع كل جديد من قناة موجب.